أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار
فقد أخزيته وما للظالمين من فبأي آلاء ربكما وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله माशाअल्लाह रसिया दरूद के मुतमन्नी दुआ के हैं, रसिया दरूद के मुतमन्नी दुआ के हैं। हम रहने वाले वादी जिक्र सना के हैं और कुरान के लफ्ज लफ्ज से फूटे जो रोशनी, कुरान के लफ्ज लफ्ज से फूटे जो रोशनी, उसमें तमाम रंग मेरे मुस्तफ़ा के हैं, उसमें तमाम रंग मेरे मुस्तफ़ा के हैं। कारी नसर हयात मुइनी नजराना अकीदत तिलावत कलाम रहमान की तिलावत, कुरान मजीद की तिलावत का शरफ हासिल कर रहे थे। मैं बिला ताखीर अपने ऐवान से बहुत ही मोहतरम